Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de la troisième année parcours international. Donc on va commencer ou bien on va continuer la correction des exercices de la page 28 et la page 29 du manuel scolaire utensile de la troisième année parcours international. Donc au cours de cette séance, Inch'Allah, on passe à la deuxième partie qui concerne les évaluations de SVT, c'est le raisonnement scientifique et la communication graphique et écrite. Donc, ici, on a un exercice guidé. Regardez bien, s'il vous plaît. Donc, toujours, on a déjà dit, au cours de la séance, la présentation des évaluations de l'SVT, comme toujours, le raisonnement scientifique, il y a comme des documents. هاد لي دوكيمون طبعا كيعطيكم دي غرافيك، كيعطيكم دي طابلو، كيعطيكم دي تاكس سيونتيفيك، كيعطيكم دي زيكسبيريونس بحال هاد ليكزيرسيس هذا دي زيكسبيريونس، ومن بعدها كيتبوزاو لي كيسيون ابخي هاد لي دوكيمون اللي كيكونوا عندكم كيما قلت لكم دي غرافيك، دي زيكسبيريونس، دي تاكس سيونتيفيك، وكيكونوا تحتهم لي كيسيون. طبعا خصكم تعرفوا توجور في هذوك لي زيكسبيريونس ولا دوك لي دوكيمون اللي كيعطوهم لكم في لي زيكزيرسيس ديال ريزونمون سيونتيفيك، تقريبا كيقدر يوصل نتا كيكون نصف الجواب في لي دوكيمون. طبعا كيقدر يكون نصف الجواب 40%، 30%، 20% على حسب كل استاذ. بعض الاحيان كيطرح دائما جزء من الجواب في الوثائق وما على التلميذ الا دونك استثمار لي زانفيستيسمون بين لانفيستيسمون ديال لي كومبيتونس ديالو وديال لي بوفوار ديالو، القدرات ديالو الى اخره، باش يجبد هذيك لوتر بارتي ديال لا ريبونس. دونك اون فا كومونسي لا كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس كيدير هذا تقريبا تمرين موجه باش يوريكم تقريبا يعني باش تعودوا على هاد النوع من التمارين كيفاش كتجاوبوا على الاسئله الى اخره. غادي نقرا عليكم وتشوفوا. اكزيرسيس غيدي لي فوتوغرافي سي دي سو بريزونت ان اكسبيريونس دو لا ديجيستيون ان فيترو داميدون. طبعا هاد الصوره اللي كتشوفوها هنايا كتمثل لكم واحد التجربه ديال هضم النشا في الزجاج. طبعا هنا عندنا واحد البان ماغي، واحد المسخن مائي 37 دوغري، وطبعا عندنا هنايا طبعا في البان ماغي كتشوفوا الماء، وكاين هذاك المسخن ديالو اللي كيسخن مريقل على واحد التمبيراتور ديالو كوريمان 35 دوغري، وكاين هنا دو تيبايسي. البرومي تيبايسي هنايا داروا فقط ايزون اجوتي سولمون لو بوا داميدون، داروا غير مطبوخ النشا هنايا فقط لو بوا داميدون. دوزيام تيبايسي هنايا داروا هنايا لومبوا داميدون بليس لا ساليف، يعني مطبوخ النشا زائد اللعاب. يسولني شي تلميذ ربما يقول لي استاذ لومبوا داميدون شنو هو؟ مطبوخ النشا ولا كيفاش كومون بريبار لومبوا داميدون؟ هاد مطبوخ النشا ولا لومبوا داميدون اون بريبار بهاد الميثود. كنجيبو باغ اكزومبل لاميدون بودر، باغ اكزومبل مايزينا، تعرفوا هذاك النشا، كان دونك اون اجوت هاد لاميدون باغ اكزومبل بودر دون لو تيبايسي نديرو في انبوب الاختبار، وناجوت باردون لوشون، وكنزيدو الماء سخون، اون ميلونج هذاك لاميدون مع لوشون، يعطينا واحد لو ميلونج فيسكوز اي ترونسليسيد، هذاك هو طبوخ النشا. عندكم هنايا نزيد نشرح لكم هذه الوثيقه. عندكم هنا كتلاحظوا هذا هو لو تيبايسي 1، هذه الديبي هنايا خصكم تعرفوا هاد لابارتي الديبي ديال ليكسبيريونس سوا ديال لو تيبايسي 1 لو تيبايسي 2. هنا الديبي ديال ليكسبيريونس بداية التجربة، وهنا تشوفوا هاد لابار كيفرق تيبايسي هنا 1 و 2، هنا لا فان دو ليكسبيريونس، هنا لا فان دو ليكسبيريونس يعني ابخي 30 مينيت من ليكسبيريونس، من لو ديبي ديال ليكسبيريونس، يعني هنا بداية التجربة سواء بالنسبة لو تيبايسي 1 اي 2، وهنا نهاية التجربة باردون بالنسبة لو تيبايسي 1 اي 2. صاي سي كلير. هنا قال لك تيست الو يودي او ديبي اي لا فان دو ليكسبيريونس، قال لك اختبار بواسطة راكم شفتوا هذاك لو يودي ماء اليودي في البداية وفي النهاية ديال التجربة. إذا غادي نشرح لكم بعدا شنو هو الدور ديال ماء اليودي. هنا عندكم ثلاثة ديال لي كيستيون سو بوزي سي. بروميير كيستيون قال لك كو دوفيان لومبوا داميدون سول او بو دو 30 مينيت، قال لك كيف سوف يصبح المهم هذاك مطبوخ النشا اللي بوحدو في الاختبار وفي انبوب الاختبار واحد اللي فقط عندنا مطبوخ النشا، قال لك من بعد 30 دقيقة كيف سيصبح، واش يتغير ولا يبقى هو الى اخره. غادي نشوفوا. دوزيام اكزيرسيس قال لك كو دوفيان لومبوا داميدون ميلونجي على ساليف، يعني ليكسبيريونس 2 اللي درنا فيها لومبوا داميدون بليس لا ساليف، قال لك
يعني في نهاية التجربة شنو هي التغيير أو التحول أو كيف سوف يصبح مطبوخ النشا، واش غادي يبقى يختفي إلى آخره. لا تروازيام كيستيون قالك إكسبليكي لا ديفيرونس أونتر لي ريزولتا أوبتوني دون لي تيب A et C ou bien dans les types 1 et 2 au bout de 30 minutes. طبعا إكسبليكي خصك تشرح أن الاختلاف الموجود في النتائج ديال أنبوب الاختبار واحد اللي فيه فقط لومبوا داميدون مطبوخ النشا، جوج اللي فيه لومبوا داميدون بليس لا ساليف يعني في نهاية التجربة أو بو دو 30 minutes يعني بعد مرور 30 دقيقة من بداية التجربة. هنا إيد على ريزوليسيون يعني يعطيك بعض المساعدات كيفاش تحل هاد التمارين. حنا غادي إن شاء الله ناخدو هاد المساعدات اللي عطاوها لنا باش نحلو هاد التمارين. الأول نبداو بلا كيسيون الأول إيدي على ريزوليسيون، إيدي على ريزوليسيون. قالك باش كيفاش نحلو مثلا الكيسيون ساعدك. قالك بوغ لا بروميير إي لا دوزيام كيسيون، قالك بالنسبة للسؤال الأول والسؤال الثاني أوبسيرفي لا فان دو ليكسبيريونس. قالك لاحظ النهاية ديال التجربة، أوبسيرفي لا فان دو ليكسبيريونس دون لي دو تيب et appliquer les connaissances relatives à la mise en évidence de l'amidon par des réactifs. المهم قال لك لاحظ النهاية ديال التجربة ديال الأنبوب ديال الاختبار رقم 1 جوج. قال لك يابليكي، قال لك وطبق المعارف ديالك المرتبطة بلا ميزون ايفيدونس يعني الكشف عن النشا بواسطة الكواشف. غادي نبداو ان شاء الله من خلال هاد المساعدة اللي عطاونا في ليكزيرسيس غادي نحاولو نجاوبو على كيستيون 1 و 2. قال لك كو دوفيان لومبوا داميدون سول او بو دو 30 مينيت. لاحظوا معايا نشرح لكم. بالنسبة نبداو بليكسبيريونس بتيب A et C نيميرو 1 اللي كان فيه فقط لومبوا داميدون. هنا بالنسبة لو ديبي د ليكسبيريونس ديال تيب A et C 1 اللي فيه فقط لومبوا داميدون زدنا قلنا اجوتي لو يودي، عطانا واحد لا كولوراسيون بلو فيولي، ça veut dire il y a de l'amidon. نمشيو لفان د ليكسبيريونس عاود زدنا قلنا اجوتي لو يودي. كنعرفوا ان لو يودي راكو درتو في لي زيكسبيريونس مع الاستاذ ديال لا ميزون ايفيدونس دو لاميدونس دون لو بان بلي لو يودي باردون سي ان رياكتيف بيان برودوي شيميك كي في لا ميزون ايفيدونس ou bien l'identification de l'amidon dans les aliments comme le pain par exemple. مشينا لفان ديال ليكسبيريونس هنا ديال تيب A et C اللي فقط لومبوا داميدون. On a ajouté l'eau iodée, toujours il y a une coloration bleu-violet, ça veut dire il y a toujours la présence de l'amidon. هنا ما وقع حتى شي تغيير، aucune transformation. Bien aucune transformation، ما وقع حتى شي تغيير هنايا، ما كانش هنايا toujours il y a la présence ديال l'emploi d'amidon. نمشيو la deuxième question هنايا. La deuxième question قال لك que devient l'emploi d'amidon mélangé à la salive au bout de 30 minutes. يعني غادي نمشيو l'expérience 2 اللي درنا في الديبي ديالها لومبوا داميدون مطبوخ النشا بليس لا ساليف. في الديبي د ليكسبيريونس طبعا ديال تيب A et C اللي فيه لومبوا داميدون بليس لا ساليف زدنا رياكتيف شيميك ديال لو يودي، عطاتنا كولوراسيون بلو فيولي، ça veut dire il y a la présence de l'amidon، ما وقع حتى شي تغيير. نمشيو دابا في لافان ديال ليكسبيريونس يعني او بو دو 30 بعد مرور تقريبا 30 دقيقة يعني في لافان ديكسبيريونس. زدنا توجور قلنا اجوتي لو يودي، هو قال لك في لافان ديكسبيريونس ديال تيب A et C 2. في هاد الحالة كتلاحظوا لوبسيرفاسيون ما حدثناش كولوراسيون بلو فيولي. ça veut dire quoi? Ça veut dire il y a la disparition de l'amidon, il y a l'absence de l'amidon. Peut-être l'amidon il a été transformé. غادي نشوفوا هادشي فيما بعد ان شاء الله. سايي إذا زدنا هنا خويا كنلاحظوا أن لو يودي بقى شاد داك الكولور ديالو اللي هو تقريبا صفر، ما تفاعلش مع النشا لأن أصل النشا ما كاينش، لاميدون ما كاينش. إذا هنا في حين في المقابل باغ كونتخ حنا كنعرفوا في الديبي ديكسبيريونس كان عندنا تيب A et C كان عندنا داك لومبوا داميدون، ولكن في لافان ديكسبيريونس ما حدثش. لأن كتلاحظوا لأن في هذه خصنا نقول واحد الحاجة، في ليكسبيريونس دو عندنا لومبوا داميدون بليس لا ساليف في لافان ديكسبيريونس. إذا كاين لا ديسباريسيون اي لابسونس دو لاميدون. نمشيو دابا لا ريبونس على لا تروازيام كيستيون. اكسبليكي لا ديفيرونس اونتر لي ريزولتا اوبتوني دون لي تيب 1 et 2 au bout de 30 minutes. دابا خصك تيكسبليكي، خصك تشرح هذا الاختلاف طبعا في النتائج ديال التجارب، سواء التجربه ديال المتعلقه بالانبوب تيب A et C نيميرو 1
سوا بالنسبه للنهايه ديال التجربه ديال لو تيب اي سي نيميرو 2. طبعا هنايا عطاونا واحد المساعده، قال لك باش تجاوب على هاد لا كيستيون هو عطانا قال لك بور لا troisième question cherchez la cause de l'absence de transformation dans le type 1. La deuxième قال لك cherchez aussi la cause de la transformation dans le type 2. Et la dernière هذه مساعدات باش تجاوب على هاد لا كيستيون 3 قال لك appliquer les connaissances concernant les transformations chimiques de l'amidon au cours de sa digestion dans la bouche. غادي نشوفوا هنايا نبداو باش نجاوبوا على هاد الاسئله. خصنا ضروري نستثمروا. قال لك بور لا تروازيام كيسيون شيرشي لا كوز دو لابسونس دو ترانسفورماسيون. لاحظنا هنا بالنسبه للتيب اي سي نيميرو 1 اللي عندنا لومبوا داميدون في لا فان دو ليكسبيريونس انا توجور قال لك او بو دو 30 مينوت نمشيو حنايا النهايه ديال التجربه اوكين ترانسفورماسيون ما وقع حتى شي تغيير هنا لابسونس دو ترانسفورماسيون. علاش هنا ما وقع حتى شي تغيير؟ لان كاين لابسونس دو لا ساليف. هنا ما زدناش لا ساليف، ما كاينش لا ساليف، فقط كاين لومبوا داميدون. لومبوا داميدون يعني ما كاينش لا ساليف. علاش؟ لان شفنا في لو تيب اي سي نيميرو 2 هنا في لا فان دو ليكسبيريونس لو تيب اي سي نيميرو 2 اللي كاين لومبوا داميدون بليس لا ساليف. لاحظنا في لا فان دو ليكسبيريونس كان لا ديسباريسيون دو كوا؟ لا ديسباريسيون دو لاميدون. يعني حدث لنا هنا ترانسفورماسيون. علاش؟ لان كاين لا بريزونس دو لا ساليف. La présence de la salive. يعني هذاك la salive c'est la cause ou bien c'est lui qui est responsable de la transformation de l'amidon. Ça y est هنا عرفنا تيبا ايسي علاش نعاود ما كانش حتى ترانسفورماسيون. البدايه كاين النهايه واخا 30 دقيقه بقى مطبوخ النشا هو. علاش؟ لان كاين لابسونس ديال لا ساليف. هنايا اخويا في البدايه ديال التجربه كان عندنا لومبوا داميدون، ولكن في لا فان دو ليكسبيريونس كان لا ديسباريسيون ديال لومبوا داميدون. سا فو دير كو داك لومبوا داميدون ترانسفورما تحول لا ديسباريسيون ديال لا ترانسفورماسيون. نزيدو باش نجمعو كاع طبعا اطراف ديال الاجوبه باش نخرجوا بواحد الجواب عام ونربطو بداك الشيء اللي قريناه. قال لك ابليكي لي كونيسونس كونسيرنون لي ترانسفورماسيون شيميك دو لاميدون او كور دو سا ديجيستيون دون لا بوش. حنا شفنا ما حد هنايا في تيبا ايسي اللي فيه لومبوا داميدون بليس لا ساليف وقع لا ترانسفورماسيون ديال لاميدون. سي كي est responsable de la transformation de l'amidon dans le type AIC numéro 2, c'est la salive. C'est la salive qui est responsable de la transformation de l'amidon en maltose. طبعا en maltose لان هنايا type AIC numéro 1 اللي ما كاين هذيك تيموان هذيك اكسبيريونس تيموان درنا فقط لومبوا داميدون وما وقع حتى تغيير لان ما كاينش لا ساليف. la salive c'est lui qui est responsable de la transformation de l'amidon en maltose. داكشي اللي قرينا دابا غادي نديرو لانفستيسمون ديال لي كونيسونس اللي قريناها في الدرس ديالنا او نيفو دو لابوش، لان اصلا هاد ليكسبيريونس باش نديرو بها باش نيكسبليكو باش نمونطريو بلي كاين واحد لا ديجيستيون بيان كومون سو في لا ديجيستيون او نيفو دو لابوش. حنا او نيفو دو لابوش كاين لا ديجيستيون او بيان دو لا ترانسفورماسيون شيميك دو l'amidon en maltose grâce à la salive. Exactement, pardon, il y a une matière protéique qui s'appelle l'amylase salivaire qui est sécrétée par les glandes salivaires. La matière, c'est lui qui est responsable de la transformation de l'amidon en maltose. يعني هاد الاكسبيريونس كلها باش تفسر لنا داكشي اللي قريناه في الدرس باللي او نيفو دو لابوش aussi il y a des transformations طبعا mécaniques qui facilitent les transformations chimiques. وهاد les transformations chimiques هما la transformation ديال l'amidon au niveau de la bouche grâce à la salive en maltose طبعا grâce à la salive. Donc et dans la salive il y a, on va préciser exactement, il y a une enzyme qui s'appelle l'amylase salivaire qui est responsable de la transformation de l'amidon en maltose. عقلوا الله يخليكم التلاميذ الاعزاء على هاد لا رياكسيون qui se fait au niveau de la bouche ديال la digestion. La transformation طبعا chimique, transformation de l'amidon en maltose grâce à une enzyme, grâce à la salive, exactement grâce à une enzyme qui s'appelle l'amylase salivaire dans une température de 37 degrés avec toujours la présence de l'eau pour que يعني باش لا رياكسيون شيميك يكون مزيان. اذا هاد الشيء هاد التجربه كلها هادي غير باش تفسرنا داك الشيء ديال الهضم باش تيكسبليكينا داك لا ديجيستيون هادي ان فيترو باش تيكسبليكينا لا ديجيستيون ريال كي سو في او نيفو دو لا بوش.
إذا كاع الهدف من هذا الخروج حنا قلناه. J'espère que vous avez bien compris mes chers élèves. À la prochaine séance في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.